من الصحة استخدام الفؤاد الذي هو نتمنى له مقام طيب ونجاح عالي إن شاء الله. إذا لا شك في أن مستشفى القرب بمدينة تبلس يعتبر مكسبا بالنسبة للسكان وهو كتجد محافظة عالية. ونحن حينما نقدم هذه الملاحظات الهدف منها وهو المحافظة على الدور الذي تؤديه و يعني ندفع بسيرورة إلى الأمام حتى تستجيب لمتطلبات المواطنين، ولذلك نقدم مجموعة من الملاحظات وأن هذا المستشفى الدولي يقوم بدور فعال إلى أن مظهره الخارجي يعني يتنافى مع الوظيفة التي يجب أن يؤديها، وأركز هنا على الجانب ديال تشديد الأشجار والإنارة الليلية التي تعتبر جيدة لأن كاين واحد المشكل يعني في ديك الساحة الأمامية ديال المستشفى بالليل كذلك علامات التشويه. فالمظهر الخارجي أعتبره هنا اللبنة الأساسية في بنية الاستقبال التي تعاني منها جميع يعني المؤسسات الصحية الاستشفائية في البلاد. إذا رغبة في جعل المؤسسات تؤدي دورها في مجموعة من الملاحظات والتي يعني لاحظت بأن قد تمت الإجابة عليها يعني في العرض الذي قدمه السيد المدير، ولكن لا بأس أننا نكررها. من جملة الملاحظات هي استشفاء مرضى السكري والحالة المشابهة باعتبار توجيهها إلى الخمسات مستمرة أن يعني يتحقق الوعد الذي وعدنا به السيد المدير أن العملية سوف تتوقف. كذلك على التكفل بالنساء الحوامل من خارج التوقيت الإداري خصوصا بالنسبة للنساء اللواتي يجب أن يخضعن للعملية القيصرية، وهي جهاز الكشف بالصدى يخلي يمكن وجود خاص بالنساء الحوامل، ثم على استمرارية الرفق الإداري للمستشفى. عرفت بالضبط شنو هو السبب؟ واش قلة الموارد البشرية أم هناك شيء آخر؟ طبيعة مصلحة المستأجرات أشار إلى السيد المدير في العرض ديالو بأن بالصدى وعلى استمرارية الرفق الإداري للمستشفى. إنه واحد الوقيته كيحبس ما كاينش البيرامونس ما كاينش يجيو الناس ما كيرجعوا لعندهم. فيما يتعلق بمصلحة المستأجرات طبيعة مصلحة المستأجرات السيد المدير يعني وصفها يعني أحسن يعني لا نستجيب يعني اسمه بدون مسمى كما نقول. حنا من 2019 مصلحة المستأجرات تتوفر على 3 أسئلة إلى يومنا هذا. نتمنى يعني ونسألكم هناك تفكير يعني في توسيع المصلحة وإحداث مصلحة جديدة تستجيب يعني الكثافة اللي كافها مستشفى القرب. مسألة أخرى توسيع المصلحة التحاليل البيولوجية لتشمل التحاليل ذات أهمية بالنسبة للمواطن مثل خزان داء السكري على سبيل المثال، وكاين أمراض أخرى وجبات أخرى. وتدعم المستشفى بتخصصات أخرى بحاجة السكنة كفحص القلب والشرايين وتخصص الأمراض الجلدية. ملاحظة أخرى وهي أن اللي كيمشي للمستشفى ديال القلب كيلاحظ بأن كاين هناك اكتظاظ يعني في الباب الرئيسي ديال المستشفى المرضى والذين يرافقونهم. يعني خاص يتوضح يعني حل هذه الظاهرة لأنها كتكرر دائما وليزا المستشفى ديال القرب في أي يوم غادي يلاحظ الظاهرة. هذا أولا ما كيساعدش على الأطباء يقوموا بالدور ديالهم ولا الممرضين، ثم ثانيا حتى العملية ديال الاستقبال لأن ما كتكونش في محلها. قبيله شفت السيد المدير بأن المداخل ديال المستشفى المحلي يعني ضعيفة، فهذا الباب حنا كنحثوا على أن يجب تشغيل مصلحة الشواذ الطبية الشرعية والبحث الطبي للعينين، لأن هذه المداخل ونعرفوا بأن نسبة الفحص ديال العينين 120 درهم، بالنسبة للشهادة الطبية الشرعية 100 درهم، يعني راه مدخول مهم بالنسبة للمستشفى. ولكن للأسف أن يعني الكثير من المرضى يعني يلجون إلى المستشفى ولكنهم لا يحصلون على الشواذ الطبية. وأنا تعرضت لهذه الظاهرة لأنه واحد الحادثة وجيت وخذت الفحص بالأشعة ولكن الشهادة الطبية وكتعرف بأن الضرورة خصها تكون صاحب المحضر ديال الحادثة إلى غير ذلك. طبعا من النقاط الإيجابية التي يجب هنا إشارة إليها وأن المستشفى لله الحمد يعني تم تزويده بمجموعة من 4 أطباء و8 و9 من
التي طالما طلبنا بها في دورات اخرى. الحمد لله المواعيد كما شرح السيد المدير وعرج على ذلك السيد السكرتير المونتاج، يعني مواعيد صفر مواعيد اللهم ما يتعلق بالحسب الاشياء، لان الناس اللي كيستعملوا بطاقه ديال الرميد